مبادئ عامة لتنمية الذاكرة. أولاً، الاهتمام. يساعدك الاهتمام على تخزين المعلومات ما دمت مهتما بها. ثانياً، الانتقاء. انتقاء المعلومات أكثر أهمية، والرئيسة يجعل الذاكرة حاضرة باستمرار. ثالثاً، الانتباه. زيادة التركيز والانتباه وعدم التشتت يزيد من قوة الذاكرة. رابعاً، الفهم. يعتبر الفهم والاستيعاب عاملاً أساسياً في قوة الذاكرة. خامساً، عقد النية على التذكر. الرغبة والنية على التذكر تستحث الذاكرة. سادساً، الثقة والتغير الذهني الإيجابي. يجب أن يكون لديك ثقة في قوة ذاكرتك وبقدرتك على تذكر الأشياء. سابعاً، التأثير في الذات. التأثير الإيجابي على الذات يزيد من قوة الذاكرة، والعكس عندما يكون التأثير سلبياً. ثامناً، الارتباط. ربط الأشياء مع بعضها وتكوين خرائط ذهنية لها يزيد من قوة الذاكرة. تاسعاً، خلفية التجربة. المعرفة الجيدة عن الأمور والاطلاع عليها يزيد من قوة الذاكرة. عاشراً، التنظيم والتبويب. عندما يكون تخزين المعلومات منظماً سوف يزيد من فرصة تذكرها بشكل سريع. 11. ممارسة أساليب حديثة لتعلم تنمية القدرة على التذكر. كلما زاد تمرين ذاكرتك زاد تطورها ونموها، لذا خصص وقتا لتدريب ذاكرتك يوميا على الوسائل التي سوف ترد في ثنايا هذا الكتاب حتى تمتلك ذاكرة جبارة. العقل البشري وقدرته الكامنة. يمتلك العقل البشري خصائص ومميزات هائلة وقوة عظيمة على التخزين والتذكر والربط والتحليل. يقول ويليام جيمس: إننا نستخدم أقل من 10% من قوانا العقلية. كيف لو استطعنا أن نستخدم 20% من طاقة عقولنا؟ فكيف سوف تكون حياتنا؟ الفصل الثاني: نظم الذاكرة. الوظائف الرئيسة للذاكرة. أولاً، قوة الملاحظة. التركيز. من أهم المراحل في الذاكرة هي الملاحظة والتركيز على الأمور، مما يزيد من تذكر هذه الأمور مستقبلاً. إن تطوير القدرة على التركيز يساوي تطوير القدرة على التذكر. ثانياً، التصور أو التخيل، وهو قدرة العقل على تصور حدث ما، وهذا التخيل يخضع لعدة عوامل، منها العاطفة والمعتقد والخبرات السابقة وخلافه. ولا يشترط أن يتشابه اثنان في تخيل شيء واحد، بل ربما يكونان مختلفين للعوامل المذكورة سابقا. هل ذاكرتك بصرية أم سمعية؟ بعض الناس يبدو أنهم يتذكرون ما يرون، بينما البعض يتذكرون بشكل أفضل عندما يسمعون. ولقد أثبتت الدراسات أن استخدام الذاكرة البصرية التي تعتمد على رؤية الأشياء والذاكرة السمعية التي تعتمد على سماع الأشياء معا له مميزات أفضل، خصوصا في تعلم الأسماء واللغات أو المصطلحات. ثالثا، ترابط الذاكرة. إن ترابط الذكريات والتخيل يعملان معا، فإذا أخذت معلومة وقمت بربطها بشيء تعرفه فعلا، إما موجود في عقلك أو تخيلته، فإنه يكون من السهل أن تتذكر تلك المعلومة الجديدة، علما بأن عملية الربط تكون في عقلنا الباطن بدون أن نشعر أو نتحكم فيها. رابعا، الإبدال. استخدام الكلمات البديلة والقريبة من المعنى هي إحدى الطرق التي تساعد على تذكر الكلمات الصعبة بسهولة. إن استخدام الكلمات أو العبارات البديلة يقرب المعاني من الكلمة المراد تخزينها، فإذا ما نسيتها تذكرت الكلمة البديلة. خامساً، التبويب والتصنيف، هو وضع الأشياء المتشابهة في مجموعة واحدة. إن هذه الطريقة تساعد في تخزين الأشياء بشكل مرتب بناء على التشابه بينهما في عدة مجموعات، ومن ثم يسهل عملية استرجاعها عند الحاجة إليها. سادساً، إيجاد روابط بين الأشياء. إن ربط فكرة بأخرى هي الأساس في منظومة إيجاد روابط بين الأشياء. تتلخص هذه العملية بربط عنصر بآخر مع استخدام الخيال في الربط
لتكوين ارتباطات إدراكية تساعد على التذكر. 7. مثبتات الذاكرة، وتسمى أيضا مشابك الذاكرة، وهذه الطريقة أكثر الطرق فاعلية لترابط الذكريات المستقرة في ذهن الإنسان والمعلومات الجديدة. إن ربط المعلومات الجديدة بذكريات سابقة في الذهن بشكل منظم يجعل أيضا تخزينها في الذهن بشكل منظم. هذا يعني أنك سوف تكون قادرا على استرجاع أي معلومة من ذهنك بشرط أن تخزن بشكل منظم. الفصل الثالث: تذكر الأسماء والأعداد. يواجه العديد من الناس صعوبة في تذكر أسماء الآخرين أو ربما أعداد أو أرقام معينة، وتبدأ هذه الصعوبة من تفكيرهم واعتقادهم السلبي حول قدراتهم الذهنية في هذا التذكر. وقد تكون هناك أسباب أخرى تغذي هذه الصعوبة، وهي: أولا، عدم الاهتمام بالأشخاص أثناء مقابلتهم أو حفظ أسمائهم أو ربما أرقام هواتفهم، فإن لم تهتم بالشيء نسيته. ثانيا، الانشغال أو التشاغل بأمور أخرى وقت التعارف، كأن تصافح شخصا وأنت تفكر في أمر آخر، وبالتالي تخفق في قضية تخزين الاسم ومن ثم لا تذكره. ثالثا، موقفك تجاه الشخص واعتقادك بأنك لن تقابله مرة أخرى، وبالتالي سوف تقنع نفسك بعدم أهمية حفظ اسمه، لذا غالبا تناديه أثناء المقابلة بعزيزي يا صديقي. رابعا، عندما يتمتم الشخص المقابل باسمه وتكون غير قادر على سماع اسمه بشكل واضح، وفي نفس الوقت تشعر بحرج من طلب إعادة اسمه مرة أخرى، لذا اطلب إعادة الاسم لأنه يعني الاهتمام بالشخص المقابل. خامسا، الأسماء التي تكون من لغات أخرى قد تمثل مشكلة أثناء تذكرها، لذا اربطها بأسماء وأشياء تستطيع من خلال هذه الروابط أن تتذكر الأسماء. الانطباعات الأولية: عندما تقابل شخصا لأول مرة فإنك تكون انطباعا أوليا سواء كان سلبيا أو إيجابيا، وهذا يؤثر في رغبتك في تذكر اسم هذا الشخص من عدمه، لذا اجعل انطباعاتك الأولية معينة لك في تذكر الأسماء. التركيز على وجه الشخص: عليك أن تنظر مباشرة إلى وجه الشخص المقابل الذي تقابله أول مرة، بمعنى يجب أن يكون بينكما تواصل بصري يحصل من خلاله الاهتمام بالشخص المقابل مع عدم إطالة النظر بشكل يخرج عن حدود الأدب. الملاحظة باهتمام: لاحظ الشخص المقابل وطبيعة حديثه وابتسامته أو الملامح الشخصية وحركاته، وأثناء حديثك معه ناده باسمه وكرره أكثر من مرة، واربط اسمه بما تلاحظه على الشخص المقابل. الخطوات 7 لتذكر الأسماء: أولا، الحفاظ على بنية ذهنية موجبة. ثانيا، اهتم بتذكر اسم كل شخص. ثالثا، استمع بانتباه واطلب إعادة الاسم عند عدم التأكد منه. رابعا، اربط بين الاسم وأحد الأشياء المعروفة لديك. خامسا، استخدم عملية الإبدال بربط الاسم بأشياء مألوفة لديك. سادسا، اربط بين الصورة المألوفة والشخص في ذاكرتك. سابعا، كرر الاسم وبديله لزيادة ثقتك بنفسك بالتذكر. تذكر الأرقام وتكون بطريقتين، وهما: أولا، جمع أجزاء الرقم نفسه، فمثلا الرقم 1348 يمكن تذكره على النحو التالي: 1 زائد 3 زائد 4 يساوي 8. ثانيا، ربط الرقم بشيء مهم في حياتك. ثالثا، تحويل الأعداد إلى حروف، حيث يرمز لكل عدد حرف من 0 إلى 9، فمثلا الرقم 1713 يمكن ترجمتها إلى حروف بكلمة مدحت، وهكذا. وعموما هذه الطرق وغيرها تحتاج إلى ممارسة عملية مستمرة ولياقة ذهنية متجددة حتى تنشط الذاكرة، ومن خلال ذلك تمتلك ذاكرة قوية.